Talk, is there? We don't have to fill it with ums and ahs. Can be very powerful. Of course, pitch often goes along with pace to indicate arousal, but you can do it just with pitch. Where did you leave my keys? Where did you leave my keys? It's a slightly different meaning in those two deliveries. And finally, volume. I can get really excited by using volume, sorry about that if I startled anybody, or I can have you really pay attention by getting very quiet. Some people broadcast the whole time, try not to do that. That's called sodcasting. Imposing your sound on people around you carelessly and inconsiderately, not nice. Of course, where this all comes into play most of all is when you've got something really important to do. It might be standing on a stage like this and giving a talk to people. It might be proposing marriage, asking for a raise, a wedding speech, whatever it is. If it's really important, you owe it to yourself to look at this toolbox and the engine that it's going to work on. And no engine works well without being warmed up. Warm up your voice. Actually, let me show you how to do that. Would you all like to stand up for a moment? I'm going to show you the 6 vocal warm-up exercises that I do before every talk I ever do. Anytime you're going to talk to anybody important, do these. First, arms up, deep breath in, and sigh out, like that. One more time. Very good. Now we're going to warm up our lips, and we're going to go ba, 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 ba. Very good. And now, just like when you were a kid. Now your lips should be coming alive. We're going to do the tongue next with exaggerated la, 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 la. Beautiful. You're getting really good at this. And then roll an R. That's like champagne for the tongue. Finally, and if I can only do one, the pros call this the siren. It's really good. It starts with we and goes to or. The we is high, the or is low. So you go, wee, oh, wee. Fantastic. Give yourselves a round of applause. Take a seat. Thank you. Next time you speak, do those in advance. Now, let me just put this in context to close. This is a serious point here. This is where we are now, right? We speak not very well into people who simply aren't listening in an environment that's all about noise and bad acoustics. I have talked about that on this stage in different phases. What would the world be like if we were speaking powerfully to people who are listening consciously in environments which were actually fit for purpose? Or to make that a bit larger, what would the world be like if we were creating sound consciously and consuming sound consciously and designing all our environments consciously for sound? That would be a world that does sound beautiful, and one where understanding would be the norm. And that is an idea worth spreading. Thank you. Thank you. داير المايك زاد انا. طيب يا اخواننا، السلام عليكم مرة ثانية يا شباب، مرحبا بكم. مرحبا بكم مجددا في منبر مبادرة الباحثين السودانيين، حرية سلام وعدالة، مدنية قرار الشعب، حرية سلام وعدالة، والوعي قرار الشعب. اسمع. التدريب بتاعنا هسه حاليا على الخطابة الجماهيرية، وقلنا يا اخوانا ال public speaking والخطابه الجماهيرية هي انه انا ده داير اتكلم مع نفرين او اكثر، ده اتكلم معاهم في موضوع محدد، عندي مقابله بتاعت عمل اجتماع، انا مطلوب مني اقدم ملخص لحاجة حصلت، كنت والله شغال في شركة ولا استاذ ولا كده. ففي ناس عندهم كثير الرهاب بتاع الخطابة الجماهيرية، بيخافوا. في امريكا عملوا استطلاع ناس جالوب عن ما هي أكثر مخاوف الأمريكان، بيخافوا من شنو؟ فنمرة واحد بيخافوا من الثعابين، ال snakes، ثعبان والأمريكي ما بيتقابلوا في حتة واحدة. نمرة اثنين بيخافوا من الخطابة الجماهيرية، ال public speaking. نمرة ثلاثة بيخافوا من الموت، يعني الزول يموت ولا يقول لي أطلع في مسرح يتكلم مع ناس، فهي حاجة مخيفة. في برضو عالم عنده عبارة بيقول إنه والله يا أخي الدماغ ده يعني خلق عجيب من الله سبحانه وتعالى. الدماغ بيبدأ يشتغل مما يوم ما ولدوك أو قبل كده، وما بيتوقف عن العمل إلا الموت. ما تموت. يقول لك اقيف قدام ناس يتكلم. الناس كلها يقول لك شنو؟ يقول لك والله يا اخي الكلام طار مني يا اخي، طار من راسي، مش كده؟ لانه الخطابة الجماهيرية حاجة مخيفه، وحثبت لكم يا اخواننا انها حاجة مخيفة في فيديو live. لو في زول ما داير يصور live ما يجي يجي هنا ده. حثبت لكم انها حاجة مخيفة بانه واحد يتبرع يقوم يعمل لنا ملخص للفيديو اللي شفناه قبل شويه. في ناس شافوه مرتين، مش كده؟ أيوة. اللي هو ده الخبير بتاع الصوت البريطاني اسمه ادم جرانت، وهو من اكثر الخبراء بتوع الصوت في العالم. عنده عدد من المحادثات في TED، انا اخترت لكم منها دي بتاعت التدريب، تدريب الصوت. انه الصوت ده عبارة عن علبة بتاعت ادوات فيها زرديه وفيها مفك وفيها شاكوش وكده. انا المفروض استخدمهم بصورة صحيحه بحيث انه لما اتكلم مع الناس صوتي نفسه زي التمرين بتاع الرياضه، قبل ما اتكلم مع الناس اعمل لها تمرين. وحنشوف برضه في تمارين بتاعت الجسم، طبعا الناس بيقول لها لغة الجسد. وبروفيسور حسن بل المرة فاتت ورانا قال انه الجسد ده للزول الميت والجسم للزول الحي. فلغه الجسم في حاجات كثيرة برضه بدرب بها نفسي عشان اقنع نفسي انه انا واثق من القصة دي، مش كده؟ انا لو ما واثق ما بتكلم معاكم هسي وما اكون خايف يعني. حنعرف برضه في خلال التقديم هنا ده ليه الناس بتخاف من الخطابة الجماهيرية، عندها اسباب برضه يعني، ما في حاجة ما جاية منها. فهسه انا داير الناس اللي حضروا الفيديو على الاقل مرتين بتاع الصوت يقوم هنا يعملوا لنا ملخص، وانتوا حتكونوا في live، ملخص عن الفيديو كان عن شنو. منو يتبرع؟ تمام، هو جاي ذاته مش كده؟ تعال عرف نفسك للناس وكده وبتاع. كده ظلمت. اسم حماد محمد البكر ابراهيم، سكن الحلة الجديدة. الملخص اللي شفته انا ده قابلني قبل 7 سنة، جاب لي واحد من اليابان ده اسمه كلية تعليم عن بعد. انا اصلا بيتكلم كلامه ده في بلد بعيد من السودان طبعا، صح ولا ما صح؟ الفكرة اللي اداها له الزول ده شالها من واحد عمل اختراع اسمه الهولوميجر، الهولوجرام، صح؟ الهولوجرام. الفكرة دي اخذها منه وقال له كيف تستخدمها في حاجة تفيد العالم كله، زي ما انت عملت الاختراع بتاع الهولوجرام ده انا عمل زيه. قال لي في حاجة اسمها التعليم عن بعد دي الدول ما عارفاها. فقلت حاول في الدول النامية، يعني ناس الكلام الزول ده بيكون زول ده عنده هناك في دول في افريقيا جوا شغال بدرب فين احنا قاعدين هنا في السودان، بدرب ناس قاعدين برا في الدول برا، كله بيشوفوا عن الكلام ده. هو بيديك كلام بتنفذه برا حاليا، صح ولا ما صح؟ في دول ثانية بتنفذ زي الكلام ده برا. شكرا جزيلا، شكرا جزيلا. واضح اسمك منو؟ محمد؟ حماد. حماد واضح انه عنده ثقة في انه يتكلم قدام الناس، ما خايف يعني. لكن زي ما قلنا انه الدماغ ده حاجة عجيبة، اول ما تيجي تجي هنا ده طوال الموضوع تتكلم عن موضوع ثاني مختلف تماما عن محتوى الفيديو، مش كده؟ يلا في ناس هسه بيكون بينتقدوا الزول ده والله بيتكلم كلام جاب خارجيات ما عندها علاقة بالهنايه، صح؟ في الغالب انت ما اشجع منه ولا اشطر منه، في الغالب بس ما كنت واقف في حتته في اثناء هو بيتكلم، مش كده؟ فيلا دايرين زول ثاني يجي يجيف ويقول لهم ملخص الفيديو شنو؟ اسمي محمد عبد الكريم. اسمي محمد عبد الكريم. الزول يتكلم عن الخطابة الجماهيرية، برضه لخص المواضيع اللي يتكلم فيه. يتكلم عن طريقة الخطابة، مثلا يتكلم عن حاجات كثيرة، مثلا عن قول لك اي حاجة بس. الزول لما يقطع طوال تقوم تصفقوا له عشان تدوه ترجعوا له ثاني الصيغة بتاعته. تعال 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 داخل، مش هنا، تفضل تعال. هسه نحن بنعمل شنو؟ نحن بنحاول نخلي انه الجو يكون جميل ونزوب الجليد مش كده؟ تفضل. عمر محجوب من الثورة. المحاضرة التي كانت هي عن تكنيك الخطابة، يعني في التكنيك بتاع الخطابة ورانا كيف انه يعني لما تكون بتخاطب في الناس 200 تبتسم، 200 تصر وشك، 200 تخفض صوتك، 200 ترفع الصوت. واهم حاجة في الخطابة قال لنا اللي هو الصوت. بالنسبة للمخاطبات انت بتخاطب في عدد كبير من الناس، انك انت لازم الصوت بتاعك يكون واضح والمخارج بتاعت الكلام بتاعتك تكون مضبوطة. ورانا انه في تعمل cutting للكلام بتاعك اثناء مثلا بتتكلم في موضوع. في حتات كيف تعمل فيها cutting عشان المتلقي استوعب الحاجة دي، بتقوم بتجيب له نكتة، بتجيب له حاجة كده تخليه مثلا يضحك، تكسر به الملل. يعني ده تقريبا من الفيديو اللي انا شاهدته من شوية ده، يعني لخص لي الحاجات دي كلها، 200 تفرد وشك، 200 تصور وشك، يعني دي كلها ومهمة جدا في التكنيك بتاع الخطابة. شكرا جزيلا، شكرا جزيلا. في زول داير يكمل عليه من الفيديو شفناه، تعال تفضل. بسم الله الرحمن الرحيم. هاشم ناجي. الفيديو بتاع ادام جرانت كان بيتكلم عن التقديم بتاع الكلام يكون مقبول للناس، ويكون مقبول للناس. ونمرة اثنين انك تستخدم اساليب معينة عشان توصل فكرتك للناس اللي انت بتتحدث امامهم. ومن ضمن الحاجات دي يعني هسه هو قال ان الصوت يكون شنو؟ متناغم، يعني طالع من السطر، وزي السياسيين يكون صوتهم متناغم لانه بيطلع من السطر، والصوت يكون فيه حبه نغمة يعني جميلة كده. حتى هو تحدث قال انه لو صوتك ما فيه نغمة جميلة يعني ما نهاية العالم، انت ممكن تتدرب وتكتسب الخبرة دي يعني. وتاني يتكلم برضه عن يعني الصمت، يعني انت تصمت عشان تقول حاجة جديدة. وتاني برضه قال ممكن يعني انت ترفع صوتك على اساس انه تحاول تفهمهم الحاجة اللي انت داير تقولها لهم. الحاجة الثانية قالها برضه، قال ما ممكن ترفع صوتك يعني في بصورة مفاجئة، بصورة مفاجئة، يعني انه قال دي بتكون زي ما بيقولوا اذاعة حماقه، اذاعة الحماقة او الحماقة، الاذاعة بتاعت الحمقى يعني. ويتحدث عن مواضيع طبعا كثيرة في الحديث انه يكون يعني متناغم، وبعد ذاك يتدرب عن اللا لا وكده وغيرها من الافكار الجميلة دي انك تعملها عشان انك تقدر يعني تخاطب الناس. وثاني ما تختم سؤالك بكلمه الغافه تكون مكررة، any question any question، يعني قال دي برضه حاجة ما جميلة في الخطابة امام الناس، انك لابد تنوع وتغير من كلامك، والكلام يكون جميل جدا جدا عشان يقدر الناس تستوعبه يعني. وبرضه لما خلاص انت تتكلم مع الناس، يعني هسه يطلب من الناس يقوموا فوق ويعملوا الحركات دي، فهو فعلا الناس قامت وعملت الحركات بصورة يعني بصورة جميلة جدا جدا. وثاني من الاثنين ثاني العامل بتاعت النكتة بتاع الضحك، فعلا هو في كلامه يعني اثناء ما قال الكلام اذاعة الحمقى وكده، وانه زول فجاة كده يرفع صوته كده عالي، الناس كلها ضحكت بصورة جميلة جدا جدا. وده كلام اللي قاله ادم جرانت. والمهم يعني الخطابة يعني لابد يكون في عيوب في الشخص اللي بيتكلم، يعني حتى هو كان يعني كلام يعني هو كان متناغم جدا جدا، فبرضه في عيوب بتاعت لغة الجسد، يعني انك انت لما تتكلم توصف وكده وكده. الحاجة اللي انا شايفه انه ما استخدمها كثير، لكنه كان اسلوبه جميل جدا. شكرا. شكرا جزيلا، شكرا جزيلا. السلام عليكم. في موضوع انا داير اتكلم عنه غير الفيديو اللي هسه شاهدنا دي، والموضوع ده هو وقوف الزول هنا. انت كلكم لاحظتوا طبعا هو من الناس اللي شاهد الفيديو الثاني قبل بعد دي، وهو انك ما مارست لغة الجسد. هسه انت في كلامك جاي واقف كده ما تتكلم، معلش بس لو لا ما في، احنا قاعدين نتعلم، قاعدين نتعلم، ما في دي من الحاجات اللي كان المفروض تراعي عليها، تستخدم لغة الجسد، ما تيجي تكون تقيف كده كده. الناس في ناس، بعض الناس ما بتهتم بموضوع كلامك او مثلا بلغه كلامك، بتهتم بلغه جسدك، تحركاتك كيف تسوي شنو كده. دي الحاجة انا لاحظتها فيك ودار عشان ادي. طبعا عمل فيها الاستاذ هو يعني استلم الهناي بتاعي صح؟ وهو ذاته هنا ده كان عنده ملاحظة، هو جاي بيرجف. 200 توالي يا استاذ الشغلانة. حبيبنا تفضل، في live شغال داير تكون جواه، تفضل. يا اخوانا بس بصورة بسيطة، الموضوع اللي حاسس شفته ده. ايوه الكلمة الطيبة جواز سفر. نعم. فمن مبدا بسيط كده زول من لغة الخطابة، لما يجيك زهجان زعلان بتاع بتحاول تروق عليه، ده كل الموضوع. فهو لو منفعل انت تحاول تبرده، هو لو بارد بتحاول تضحكه، فده الموضوع بس من منحى بسيط. الكلمة الطيبة جواز سفر. شكرا لك، شكرا لك. في واحد داير يكمل تاني على البتاع، اخواننا لو لاحظتوا الزول اتكلم على القصة بتاعت ال broadcasting، ودي عندنا في السودان هنا موجودة كثير. تلقى في زول بيتكلم بالتليفون، ايوه انا حولت لكم القروش، هاي لا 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 ما في، بتلقاه قاعد في مواصلات عامة صح؟ هذه دي اسمها الاذاعة الداخلية يعني. تقوم بتزعل الناس كلها، ودي من الحاجات اللي بتخلي الناس. الفيديو يا اخوانا عنوانه شنو؟ كيف تتحدث بحيث انه الناس يسمعوك. How to speak so people would listen. الخطابة الجماهيرية تدار الناس يسمعوك صح؟ يعني انت ممكن تيجي تجيب قدام الناس وبتاع وهم يكون كل واحد شغال بتليفونه ولا ما شغال بك، انت داير الناس يسمعوك. فالحاجات اللي قالها قال لي انك والله ما تتكلم بكذب. في عندنا هنا حاجة زي دي حاصله، احنا بنحذر منها دائما في اطار البحث العلمي، انه الباحث العلمي يفترض انه يبعد من التهوين بالنون. يعني شنو؟ يا اخي والله قالوا الحاجة ديك حصلت ولا بتاع، يا اخي الكلام فارغ ساي، هونتها بالنون، والتهويل باللام. يقول له يا اخي والله الحاجة الفلانية حصلت، يا اخي ده موضوع خطير جدا جدا، مش كده؟ وتاني حاجة قال انه الواحد يتكلم الحقيقة زي ما هي، قال لو انت شفت لك حاجة ظريفة او حاجة ظريفة جدا، اسمها شنو؟ حاجة ظريفة ولا ظريفة جدا، صح؟ ما في داعي تديها جدا اضافية ولا جدا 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 الى اخره. فانت عشان الناس تسمعك يفترض ان تكون تتكلم كلام صادق. الحتة بتاعت الصوت العميق بتاع السياسيين، السياسي لما يتكلم من جوه، والحاجة دي بيتدربوا لها يعني السياسي ال career بتاعه، المسيرة بتاعته المهنية معتمدة على انه بيتكلم مع ناس، بيقنع جموع كبيرة عبر التلفزيون، عبر الاذاعة، عبر المخاطبة الجماهيرية ولا كده، مش كده؟ فده لازم يدرب نفسه، يدرب صوته. فالصوت بيدربوه زي التدريب بتاع الفنان. للفنان ما شغله كله انه بيبيع شنو؟ بيبيع عذوبه صوته دي يعني، والاداء بتاعه لو فيه تطريب ولا غيره. فالسياسي برضه عنده الحكاية دي، لكن ما السياسي بس، انا ذاتي ما ممكن اعمل الحاجة دي، مش كده؟ فهو بيقول انه الصوت علبة بتاع الادوات ممكن انا ادربها زي الزول اللي داير يمشي له تمرين رياضي ولا مباراة رياضية، بيعمل تمارين بتاعت احماء برا، مش كده؟ عشان انه ما يجيب شد عضلي. فالحاجه دي ممكن نعملها، دي المفاهيم العامة بتاعته، ورا ال exercises شنو الحياة اللي ممكن نعملها ده بصورة عامة، صح؟ في التدريب بتاعنا هنا يا اخواننا بنبتعد من النقد، يعني احنا بنوري الزول انه والله يا اخي يفترض انه يحصل كده ولا ما يفترض انه يحصل كده ولا بتاع، لكن النقد المباشر ده دي حاجة عملية هدامه للتعليم نفسه، لانه لو قمت حطمت ثقة الزول بنفسه كده طوالي خلاص انا ما حقدر اسمع منه حاجة ثانية، مش كده؟ فمهم جدا يا شباب انكم انتوا ذاتكم في اثناء ما بتلقوا في زول بيتكلم ادوه ابتسامة، لانه انت لو واقف هنا بتكون داير ناس يبتسموا لك، صح؟ ما مصرصرين زي ها؟ الابتسامة مهمة جدا جدا. ثاني حاجة انت عايز تكسب الصيغة بتاعت الناس اللي بيتكلموا معاك ديل، مش كده؟ فلا قلنا اهم حاجة العين، العيون دي عبارة عن الجزء البارز من المخ، وقلنا انه علاقة العيون النظر دي بتبدا من الطفل من ما ولدوك انت بتبدا ترضع من امك وعينك بتبدا تعاين لها، فالصيغه دي بتتاسس في الحتة دي. فانا داير الناس الاول مرة اسي شافوني اسس معاهم صيغة، صح؟ ما دايرهم يكونوا عدائيين تجاهي. فعيني دي اول حاجة بتخاطبهم، صح؟ ولما انا اخاطبهم ببدا ابتسم، مش كده؟ عشان احس انه والله يا اخي الموضوع حرية سلام وعداله يعني مش كده؟ ما في اي نوع من الضرب ولا بتاع. الموضوع بتاع النكتة وانك انت الناس تدخلهم معاك في الجو بتاع النكتة وبتاع ده موضوع tricky شوية، ما كل الناس عندهم يعني مستوى الاتقان اللي بيخليهم يضحكوا الناس ولسه مستمرين في الموضوع. ثاني حاجة النكتة حنقولها 200 بداية الموضوع، في نصه، ولا في اخره. النكتة ممكن تطلعني من الموضوع بتاعي الاساسي اللي بتكلم عنه. في ناس كتار جدا الواحد بيحكي نكتة وبيفصل بعدها، ما بيعرفوا كان بيتكلم عن شنو. فيفترض انا الحاجة اللي اقولها لكم دي اكون مدرب عليها قبلها. تمارين الصوت دي قبل ما اجي هنا اتكلم اكون مرنتها، صح؟ لو بخجل انه قدام الناس ولا بتاع امشي لي اي خيمة بيجاي كده بطريقتي انا، صح؟ لو ما بخجل وانه الناس دي كلها عارفه انه والله في تمرين، هسي لاعب الكورة ما بيخجل انه يتمرن، صح؟ في ال line كده قبل ما يخش جوا. لو الناس كلها عارفه انه الزول ده لازم يعمل تمارين احماء عشان يخش التمرين ولا المباراة، مش كده؟ لو الناس عارفه الحاجة دي طوال اقعد جنبهم يعني الى اخره، مش كده؟ فده الملخص كان بتاع المحادثة. المحادثة موجودة في موقع TED.com، موجودة عندي هنا برضه لو في زول داير فلاش ولا كده. يلا انا داير اسي قلنا اي حاجة عشان يعني امتلكها وابقى فيها خطير لازم امارسها. فال session بتاعتنا دي كلها بتاع التدريب على الخطابة الجماهيرية. اكثر زول محتاج انه يتدرب على الخطابة الجماهيرية هو اكثر زول خايف منها. لو في واحد فيكم خايف من الخطابة الجماهيرية فدي فرصة كويسة جدا جدا انه اسل الجو هادي وظريف وبتاع، يجي هنا ده يعرفنا بنفسه، وبعدين الصيغة انك انت واثق من نفسك تماما، بتجي بتجيب قدام الناس، وحتى عندها tricks، عندها tricks من الدخلة ذاتها. يعني انا ده لازم اكون عارف ال environment اللي حوالي، انا حتكلم وين. يعني هسه انا بتكلم هنا ده بيفرق من انه انا قاعد هنا ده. ولا فوق المسرح، صح؟ دي هسه يا اخوانا ثلاثة اوضاع مختلفة، 3 different settings. فلازم انا اكون عارف المسرح اللي اتكلم فيه. اسوأ حاجة ممكن تحصل لك انه فجاة كده يقول لك يا أخي اسمع قوم اتكلم. متذكرين كان الخطاب بتاع التجمع، الناس انتقدوا انه يا اخي والله كان يعني الخطاب ما كان بتاع الدور بتاع الخطاب الجماهيرية. التدريب ده احنا بديناه بعد الخطاب ده، في انه احنا كباحثين اي مشكلة بالنسبة لنا فرصة، لانه الباحث شغله شنو؟ بيحل مشاكل، صح؟ فلو في مشكلة ظهرت طوالي انت تقوم تبادر بانك تطرح لها حل وكده وبتاع. فبدينا الموضوع ده. فالفرصه بتاعت ال setting تكون عارفه قبل ما تبدا دي تسال منها. لو قال لك يا اخي اسمع دايرين انك تجي بكره في الفطور تقول لنا كلمة عن معنى الحرية سلام وعداله، غير انك انت المفروض متمكن من الموضوع وراجعته وعملت بروفه قدام المراية، المفروض تكون عارف نفسك حتقيف وين. مفروض تسال من نوعية الحضور، لانه المستوى بتاع الخطاب نفسه في حاجات بيقولوا عليها high register وفي حاجات low register. الليلة لو في اثنين اطباء ولا صيادله ويقفوا يتكلموا مع بعض عن اسماء الادوية ولا نوع ال operations العمليات اللي بيعملوها، انا ما حكون عارف، صح؟ رغم انهم بيتكلموا مثلا بانجليزي وانا بعرف انجليزي، لكن المصطلحات نفسها لانها فنية technical انا ما بقدر اعرفها، صح؟ فيبقى بالتالي انا داير اعرف نوعية الحضور بتاعي منو ديل القاعدين هنا ده. لو ما عارفهم وجيت قعدت، من التكتيكات اللي ممكن اعملها انه انا اجي قبل الزمن، امسك من بتاع ال sound، كيف احوالك ان شاء الله بخير وبتاع، الحاصل شنو، امشي شوية لزول تاني اتونس معاه، مهنتك شنو، شغال وين، الليلة الموضوع، اعرف الجو العام ال sentiment، على اساس انه انا ده لما اتكلم ما اكون irrelevant. انا حتكلم في الموضوع لكن محتاج لي بعض المعينات عشان اعمل بيها شنو؟ اعمل بيها assessment واعمل establishment لل trust. هسه انا لو لاحظتوا بتكلم معاكم كلكم وعيني موزع عليكم، صح؟ انا داير زول يجي يقيف هنا ده ويستفيد من الكلام اللي قلناه قبل شوية ده، في انه يعرفنا نفسه ويورينا هو صعب بيها هنا لشنو. منو اللي حيتبرع يا شباب؟ قلنا اكتر زول خايف هو اكتر، ما اكتر زول خايف. تعال تعال تعال. السلام عليكم مجددا. السلام عليكم. السلام عليكم. صابنا ملتين أبدية للمدنية. للضحية. الضحية دي بعيدة خالص خالص ولا ما كده؟ ما بعيدة. هايتو أنا هنا صابية عشان وطننا يكون أحسن من كده، ووطننا يكون نمشي لقدام أكتر، وإننا كلنا نجي من الهدف اللي جينا له في الصبة دي، كلنا أي زول يحقق هدفه من هنا إن شاء الله. ها؟ ولا أنتوا صابيننا لشنو يا جماعة؟ مش نفس الكلام؟ عشان نصل للمدنية نصل عليها بأهليتنا وبسودانيتنا وبحاجاتنا الحلوة، ولا ما كده؟ ها؟ فينا الدار يتزوج، فينا الدار يشتغل، فينا الدار وضعه يكون أحسن لقدام، ولا ما كده؟ غايته أنا حسا عندي يعني حاجة دار أتخاطب معاكم فيها، ممكن؟ ها؟ نبدأ بها. دار أعرف فصيلة دمك شنو أستاذ؟ نعم. AB positive. AB positive. أنت يا أخت؟ أنت هناك. أنت. خلاص نحن دارين بالمعنى ده قبيلتنا الجاية يكون الجين السوداني، ها، والدم سوداني إن شاء الله. تكون فصائلنا بدون قبلية بدون عنصرية إن شاء الله. شكرا جزيلا. دايرين زول ثاني برضه يتطوع يا شباب يجي طالع، تعال. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم. أخوكم معتز الحافظ، مهندس بلاستيك. نحن صابنا من أجل حرية، سلام وعدالة. اسماعيل stop. من أجل الحرية، السلام، العدالة. عدت الكلام. طبعا من الناس خايفين انهم يخاطبوا. واصل واصل واصل. قول اي حاجة. اكسر الحواجز، اكسر الحواجز، واصل واصل. طيب يا جماعة، عشان الحرية تتحقق، السلام تتحقق، لازم نظام الحكم البايد يسقط بالكامل عشان نعيش في دولة ماشية لقدام إن شاء الله. شكرا جزيلا، شكرا جزيلا، شكرا. كيف الاحساس؟ كيف تعال، كيف الاحساس وانت واقف؟ والله أول أنا من الناس اللي خايفين إنه بيخاطبوا شنو؟ جماهير. تمام. الحاجات دي بتتعكس لي طوالي، بيقدموني قدام الناس. هسه أنا جيت قعدت عشان أستفيد. الشعور 100%. الله يديك العافية، الله يديك العافية، الله يديك العافية. طيب لاحظتوا يا اخواننا لما الزول يجي يجيب فوق، اول حاجة الكلام بيطير من الراس مش كده؟ ثاني حاجة بيلقى نفسه يا اما بكرر في نفسه، يعني الكلام بتاعك انت بيتكرر، يا اما بتفقد النقطة بتاعتك مش كده؟ ده جاي من ال lack of rehearsal، لانه انا ده والله اصلا ما اتمرنت، جيت نازل طوال التمرين وواحد عكس لي كورة وانا داير اشوتها full جاري شد عضلي مش كده؟ ففي فرصة لانك انت تمارس كل يوم، تمارس الخطاب الجماهيري كل يوم هنا في المسرح ده، بعد ما خلاص الناس كده تروق وبتاع، كل يوم اخواننا الناس تجي هنا ده. الليلة احنا اتكلمنا عن الجزء بتاع الصوت، هتكلم عن النص بتاع الخطاب، وهتكلم على لغة الجسم اللي هي بيقولوا لها لغة الجسد، وعرفنا الحاجة الصح ونحن we adopt الحاجة الصح، يعني نتبنى الحاجة الاصح مش كده؟ الموضوع بتاع ال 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 اللهم صل على سيدنا محمد، الموضوع بتاع ال first impression اللي هو الانطباع الاولي. الزول لما تجي تقيف قدام الناس وتبدا تتكلم، الناس وبالذات السودانيين يا اخواننا احنا شعب فاحص جدا جدا وشعب critic، يعني النقد ده بنعرف له كويس مش كده؟ وبعدين زي ما قال ديك جابوا لها شيله كثيرة يعني، فقالت لهم الثياب ضيقات، يعني لازم تفتش لها حتة كده تنتقد فيها. فعشان الشعب ده شعب critic وبتاع، انت تحاول تمشي toward ال perfection، يعني تحسن من ادائك بصورة كبيرة عبر البروفه، بروفه وبروفه وبروفه وبروفه. الناس اللي بيكونوا شغالين يا اخواننا في اوركسترا بيكونوا عارفين الكلام ده كويس، ممكن يكون ما في حفلة الاسبوع ده لكن بيجي يبرف كل يوم مش كده؟ فالخطابه الجماهيرية دي يا اخواننا نفس الحكاية، انت داير يكون عندك تمرين لما تجيك اللحظة المناسبة. اهمية الخطابة الجماهيرية يا اخواننا انها ممكن تنقلك نقله نوعية في حياتك. العبارة دي ممكن يكون في واحد فيكم سمعها يقول لك يا اخي الزول اللي كان بيتكلم في الحتة الفلانية ذاك مش كده؟ يعني بيتذكر بخطابك السمعة. الاستاذ يقول لك يا اخي الطالب ده والله ما شاء الله طوالي بيشارك، صح؟ انت عملت شنو؟ انت مارست خطابه جماهيرية، قمت جاوبت على سؤال قدام مجموعة، فبقيت remarkable، بقيت ملاحظ، يعني زول شافك. فالخطابه الجماهيرية ممكن تديك فرصة كبيرة جدا في شغلك، لو قدمت تقرير، قدمت لك حاجة بتنقلك نقله. الرئيس اوباما من الحاجات الاساسية اللي خلته يحوز على ثقة الشعب الامريكي كان خطابه في المؤتمر بتاع الحزب الديمقراطي 2004. الخطاب ده كان جزء من الحملة الاعلامية بتاعته عشان يبقى رئيس، اللي هو خطاب مشهور في ناس فيكم شافوه، انه والله يا اخي بعد كده ما في امريكا لاتينيه ولا امريكا اسيوية، امريكا سوداء ولا امريكا بيضاء في الولايات المتحدة الامريكية، مش كده؟ سمعتوا الخطاب بتاعه، خطاب مشهود يعني. فتخيل كل الناس في امريكا كلها عبر خطاب واحد وثقت منه الزول ده هو القائد المفروض انه يجينا تاني، مش كده؟ ففرصه كبيرة جدا جدا، نقلته نقله بقى رئيس اقوى دولة في العالم. فاسي اي واحد فينا هنا اخواننا ممكن يكون الرئيس الجاي، الوزير الجاي، نجهز نفسنا بحيث انه لما تجي الفرصة نستغلها بصورة تامة، تمام؟ فان شاء الله من بكره هنبدا نتكلم عن الحياة اللي لها علاقة بلغه الجسم، ال body language، وانها كيف بتاثر على الناس الموجودين. ال body language بصورة عامة، المظهر بتاعك زي ما قال الشيخ فرح التكتوك، قال كل يا كمي قبال فمي. المظهرك ده مهم جدا جدا، صح؟ انت بتعمل بيه حاجة بيقولوا على establishment of authority، اللي هو تاسيس السلطة بتاعتك. السلطة بتاعت العسكري بتاع المرور انه لابس ال uniform بتاعه ده، صح؟ فعشان كده لما يقول لك اقيف جاي بتقيف. لكن لو كان لابس مدني ساي وقال لك اقيف جاي بتتردد ولا ما بتقيف ذاته. كذلك العسكري، الدكتور بيكون لابس البالطو بتاعه ده وبنقوم نسخ فيه، صح؟ الاستاذ بيكون في توقع محدد من شكل لبسه في المحاضرة ولا كده. فكل زول اللبس، الهيئة بتاعتك دي بتاثر كثير جدا جدا على انه الناس ياخذوك. هتكلم بتفصيل اكثر ان شاء الله في الفترة الجاية. حتى الان في اي زول عنده سؤال حول المواضيع اللي ناقشنا فيها لحد هسي؟ هنختم بانه زول حس بثقة اكتر يقوم يجي يتكلم يقول لنا صعب على شنو؟ ها؟ تعال تعال داخل، ابتسامتك جميلة. السلام عليكم شباب. والله في المقام الاول انه انا صعب فيها لانه عندي حقوق، يعني عندي حقوق وطالبها، وحاسس انه يا اخي شنو انه يعني بسمع في التاريخ انه في ثورات 64 85، وانا اصلا ما كنت حاضر الزمن ده، لكن هسي حاليا انا حاضر وعندي ثقة كبيرة انه يا اخي الشباب الحاجة اللي انه انا قاعد اتعلمها يوميا، انه انا اجي هنا في الاعتصام وبتعلم حاجات كثيرة، يعني انه ما متوقع انه الحاجة تكون بالشكل ده، يعني في ترابط، في ما في عنصرية ما بين الناس، في تكافل، في تراحم. حاسس انه يا اخي الثورة دي هتحقق كل مبتغاها يعني ان شاء الله وباذن الله. وما كده انا عندي خير يعني انه يا اخي السودان ده يعني هيكون من افضل الاوطان ان شاء الله وباذن الله. ليه؟ لانه الحين عندنا كل مقومات الدنيا موجودة هنا، سواء كان عنصر بشري، سواء كان ارض، سواء كان موارد مائية، والحياة دي كلها يعني انتم عارفينها وعارفين الحاصل شنو يعني. بس يعني احنا كنا في خفله في 30 سنة، وانا بأسف جدا وشنو يعني انه زعلان جدا. ليه؟ انه يا اخي فترة الانقاذ دي من زمان ليه ما قدرنا نقتلع الحكم ده ليه؟ انا الكلام ده بقوله الشباب الحسي اللي هم قاموا بالثورة دي، ما بلومهم، بلوم امامنا الكبار يعني انه ليه انه يخلوا الانقاذ 30 سنة يتحكم في الحكم ليه؟ ليه انه 30 سنة؟ يعني جو 89 انا مولود 90، يعني انا مولود 90، يعني عندي 28 سنة ولا 29 سنة ضاعت من عمري ساي، ما فهمت مني اي حاجة. بقيت يعني اتخرجت هنا من جامعه السودان الحمد لله، وحاسس نفسي اني يعني عندي مؤهلات يعني، لكن ما قادر، ما الاقي البيئة لانه انا اقدر اعمل فيها implementation بالنسبة للحياة ال skills اللي انا بملكها يعني بجي قدام وزارة او قدام يعني قدام ناس ما بحس انهم هم ديل اللي انا المفروض انا اشتغل معهم، الناس اللي انا المفروض اقعد معهم. يعني بقيت بفتش في بلاد ثانية على اساس انه القى لي معيشة كويسة واقدر اشتغل هناك واقدر اعمل ال benefit اعكسها لناس بيتنا يعني. لكن مرقت ومشيت وجيت وراجع، والمرة دي قلت يا اخي انا اكون قاعد هنا، وحسيت انه يا اخي بعد النظام ده كله هنقتله حيكون في يعني، حاسس انه يا اخي الشباب ده ممكن يقدموا البلد دي، والبلد دي ان شاء الله حتكون من افضل الاوطان، لانه انا عندي ثقة تامة في الشباب، وان شاء الله وباذن الله الامور كلها بتروق وبتمشي. لكن انه داري يا اخي انا ادي الناس انه يا اخي الناس دي لازم تكون صعبة هنا وتكون حارسين حقكم، ونكون ان شاء الله كلنا نتعاون كده نقتلع الحكم ده من يد العسكر، وما دارين ثاني عسكري انه يحكم لنا اي حاجة. العسكري ده مهمته الدفاع عن الوطن، عن الوطن وعن الارض، ما عندي ثاني اي حاجة. انا لو عسكري بس انا بدافع عن الوطن، ما عندي اي حاجة، لا بعرف سياسة لا كده لا كده، دي مهمتي انا، ومن المهمة دي انا قمت بها على اساس انه ده واجبي انا. لكن نحن كمدنيين بنفضل الحكم المدني ودارين حكم مدني، ان اي زول يكون في مجاله، الطبيب بيكون في مجاله، الزول الاستاذ في مجاله بيقدر يبدع، والزول المهندس بيقدر يبدع في مجاله. دي الحاجة دارين حكومة كفاءات، دارين ناس يكون كفاءات، والسودان مليان كفاءات والله العظيم مليان كفاءات. الخليج ده نحن بنيناه ما حس يستفزونا بشوية قروشهم عملوها، لا القروش عملوها بين عرقنا نحن، ونحن حسي قاعدين ندافع في ارضهم وقاعدين ندافع عنهم، وعندنا كمية من العقول موجودة في الخليج. لا الناس دي دارينهم هنا بعد ده خلاص، كفاية كفاية كفانا محازن، ما دارين نكونوا اصغر ناس في وجه الكره الارضية. ليه؟ ليه انا انسان سوداني اصغر زول؟ لما انا امشي حتة ثانية، امشي دولة ثانية، بلقى نفسي انه يا اخي انا اصغر زول. ليه؟ بحس بقلة باحترام من الناس اللي انا بواجههم، بحيث انه هم ما محترميننا. لكن انا وكل المؤهلات الزول السوداني بيملكها يعني بيقدر يبدع في الناس برا. حتى لو جينا مسكنا الخليج كلهم بتلقاهم سودانيين يعني ماسكين مناطق يعني مواقع حساسة في الدولة، ومن افضل المهندسين ومن افضل الدكاترة بيكونوا موجودين يعني. لكن ما في احترام، لانه حكم الانقاذ ما خلى احترام، ودائما خلانا نحن شحادين في وجه العالم الثاني. والله العظيم دي انا حاجة يعني يومي، انا يومي والله من شده انه يا اخي انا بعض مرات ببكي، يعني ليه؟ انه انا عندي خير على الوطن، والله العظيم عندي خير، وما اقدر امشي اي حتة. ده انا اكون قاعد في السودان اربي اولادي هنا واعلمهم افضل التعليم، واكون قاعد وهنا اموري ماشية، ما اقدر اسافر اي، ما اقدر اكون قاعد فيه، واكون ان شاء الله ازرع زي، بس انا خريج بتاع جامعه ما عندي مشكلة، ممكن عادي ازرع، ما عندي اي مشكلة بزرع، لكن دار الحياة دي يا رب. بس نتمنى من ربنا انه وبركة رمضان يا اخي انه يا الله بس يبعد عننا الظلم ده. امين. ودارين نبني دولتنا، ودارين نبني السودان. السودان ده والله العظيم من سنة 56 ما يتاسس نهائي، ده انا في وجهه نظري انا ما يتاسس نهائي. لا تقول لي في حكومة ديمقراطية، لا تقول لي في نميري، لا نميري عمل لنا كده، لا كده، لا، السودان ده ما يتاسس. ودي الفرصة الوحيدة، لو السنة المرة دي لو ما قدرنا ناسسه ما تاني نقدر ناسسه لاي سبب من الاسباب. عشان كده لازم نقاتل بكله، لازم نكون struggle، لازم نقاتل بكل ضراوه على اساس انه يا اخي نقدر نحقق دولتنا اللي نحن بنحلم بها كلها، انه يكون نبني سودان without any discrimination، ما في اي عنصرية، ما في اي حاجة. بنتمنى انه يا اخي انا طلت بالحديث وكده، بس شاكركم. اخوكم احمد عبد الله خليل، خريج جامعه السودان، انا متخصص في شبكات، كاميرات المراقبة وكاميرات المراقبة والانظمة، وبعرف حياتي يعني الحمد لله يعني. لكن انا قاعد لحد حسي المفروض امشي اصبها في بيتنا وامشي انوم واكون قاعد جنب الحجة وكده، لكن قاعد هنا حارس حقي، انا حارس حقي هنا، حارس حقي ان شاء الله. السلام عليكم. شكرا. باشمهندس، انت قاعد تتكلم في خطابات جماهيرية، بتقدم في مخاطبات في حتات ثانية؟ والله يا اخي، والله يا اخي بس عندي بقول شنو يعني زي ما المبادرة take initiative يعني اقدر اتجاوب يعني. هنا في الاعتصام ده قبل كده اتكلمت في مخاطبه ولا كده؟ اتكلمت. اتكلم يعني، اتكلم يعني. لا بيتكلم ايضا. okay، ما شاء الله عليك، ما شاء الله عليك. وين جاز؟ شكرا جزيلا. ايوه كنداكا، اهم حاجة الكنداكا. السلام عليكم ورحمة الله. عليكم مساء الخير على الجميع واللي يشاهدونا على خلف الشاشات. بقول لهم مساء الخير. أنا صباح مزة. طبعا جيت الثورة عشان صبيتها من أجل السودان ومن أجل دم الشهداء، وبتشكر أستاذ أنور على المبادرة الحلوة. والله بصراحة لولا الأستاذ أنور ما كنت أصلا جيت وقفت هنا. شكرا للجميع. شكرا، شكرا لك كثير. في تعال تعال يا اخوانا، هو الموضوع ده تدريب، فاي زول داير يتكلم دي اياها فرصة بتاعت انك تتكلم، ما تشيلوا هم يعني. طيب، بسم الله الرحمن الرحيم، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحسين سليمان داوود، حسين سليمان داوود، معلم بالمرحلة الثانوية، لكن للاسف ما داخل السودان. انا من خريج جامعه بخت الرضا، اتخرجت 2014 2015 مشان مصر، ولا فكرت في يوم من الأيام إنه أجور طباشيرة في سبورة في السودان. لشنو؟ دي حاجات كثيرة جدا ما وقتها. الحاجة دار أقولها اللي بتتعلق بالموضوع اللي هو الخطابة الجماهيرية. الخطابة الجماهيرية ممكن نقول عليها السهل الممتنع، يعني هي ما صعبة شديد ولا سهلة كمان شنو شديد. سهلة للزول اللي سهلها على روحه، وصعبة للزول اللي صعبها على روحه. يعني مثلا دكتور انور يشوف الخطابة الجماهيرية دي حاجة كده زي شراب المويه، ولا دار لها تكلف كثير، ولا دار لها 1 + 1 بيساوي 15 احتمال. دي حاجة. الحاجة الثانية اللي عاوز اتكلم عنها، المايك ده قد يكون خادع بالنسبة لناس كتار جدا. يعني في واحد مسك المايك ده تاني عشان يفكه الا يجي يدقوه من ورا. فاي حد داير يمسك المايك ده لازم تكون انت عارف في نفسك اللي هي الفيديو الاول بتتكلم عن الفكرة، لازم انت تكون مرتب فكرتك عايز تقولها بالضبط هي شنو، 1 2 3 4، لانك لما مرتبه لما تيجي جوا هنا ده بتواجه اشكالات كثيرة جدا. فالفكرة لازم تكون انت محضرة جدا وعارف نفسك عايز تقول شنو بالضبط، وتكون متمكن منها بصورة قوية جدا. دي حاجة. الحاجة الثانية والقاعد الاحظها جدا، انا متابع جدا لمنصه الباحثين السودانيين، اللي هو بيكون موضوع المنصة بيتكلم عن حاجة معينة، والمنصه فتحت سؤال معين عايزين اجابات معينة، بيجي واحد بيمسك المايك وبيتكلم عن حاجة ما عندها اي علاقة مع الموضوع، بيجور بين الناس ساعتين في كلام اصلا ما عنده، ممكن يكون مهم جدا هاي صح، لكن ده ما محله ودي ما فرصته. فلازم تكون انت عارف نفسك الناس دي عايزه شنو بالضبط، وانت عندك خبره في الحاجة دي تقولها دي ولا لا. وبعدين حدد كلامك دار تقوله ده وقته وده محله ولا لا، بس انت بس علشان هو ما يبقى فرصة اتفتحت انت دار تيجي تخش تتكلم. شكرا جزيلا. شكرا جزيلا يا استاذ، شكرا جزيلا يا استاذ. عندك ده ما شاء الله. انا في مثل بيقول لك المال السايب بيعلم السرقة، والمايك السايب بيعلم النقه. المايك ده لو يبقى سايب بيعلم النقه. والله يا استاذ في موضوع كده انا ملاحظ له، موضوع بخصك انت. بصراحة يعني انا بعيد البنت دي على انه هي جات بسببك انت، وانا برضه بنفس الفكرة. المكان ده اللي خلاني نحبه شنو؟ هو انت. انا داير عارف، انا داير عارف السر الناس كلهم ملاحظين طبعا. اي زول كونه الدكتور انور ده يتكلم بريدة شديد، انا ما عارف الحتة ده من وين، لكن داير عارف السبب شنو يعني منك كده. الله يديك الصحة والعافية. والله ده يعني compliment، يعني الواحد اقول لك شنو، بس يعني ما توفيقنا الا بالله، ده توفيق الهي. الواحد يا هو بيخطئ ويصيب وكده وبتاع، لكن عامة الفكرة الاساسية اللي بنطلق منها، انا بحب السودانيين، بحب الزول والزول السودانيين ديل، ومستعد انه اخدمهم بدمي وبمواردي وبزمني وبالحاجه العلم القليل اللي اداني له ربنا سبحانه وتعالى. والله لانهم بيستحقوا. انا في حكاية حكيتها قبل كده، انا اتكلمت في مؤتمر TED، المؤتمر ده ذاته شايفينه وراكم اللي فيه ادم جرانت بيتكلم هناك. انا اتكلمت فيه 3 دقائق عن بيقولوا عليه ال constant source of inspiration، يعني الالهام الثابت والمستمر للعمل التطوعي. في ناس بيكونوا ما عارفين، لكن المحاضرات بتاعت TED دي فيها ترجمه تحت، انا بتطوع في الترجمة بتاعتها، وترجمت منها اكثر من 1500 محاضرة بالتعاون مع ناس ثانيين يعني. والمؤتمرات بتاعت TEDx تعرفوها، TEDx خرطوم جامعه السودان، انا اول زول عملت المؤتمرات دي هنا في السودان، وبعد ذاك دربت ناس ثانيين ناس انه يعملوها وكده. فكان سالوني السؤال ده في انه انت يا اخي تعال، انت استاذ جامعي وعندك اسره وبتاع، من وين بتلقى الالهام بانه الحاجة دي؟ هسي واحد سالني قبل كم يوم قال لي انا انت كل يوم بتعمل برنامج هنا بتاع الباحثين السودانيين، يوم واحد ما قطعت برنامج يعني، طوالي كل يوم ملتزم بالكلام ده، فمن وين بتجيب المصدر بتاع الالهام ده؟ فحكيت له حكاية حصلت لوالدتي الله يرحمها، يعني كانت بتغسل كلى، وفي وقت من الاوقات احتاجت لدم، والكلام ده كان في مستشفى ابن سينا، في مركز بتاع غسيل كلى. ففي ناس جو عشوائيا كده يتبرعوا بالدم بتاعهم، يعني زي السي دي لما حصلت الضربة بتاعت التروس وبتاع، الناس قالوا دايرين دم، كل الناس جرت على مستشفى المعلم والمستشفى الميداني. ففي ناس جو برضه داير يتبرعوا لوالدتي الله يرحمها بالدم، وكانوا ناس عشوائي يعني ما بعرفهم من وين ولا بتاع. فيهم زول انا صراحة في الوقت ده كنت خايف، يعني كنت خايف ومشلول تماما من الحركة وكده. فقاعد بعاين بلاحظ لزول جاب عراقي كده شكله وسخان يعني، وشكله الزول ده زول ضعيف يعني في حياته. فكان مصير جدا انه يتبرع بدمه، ويتبرع بدمه وبعد ذاك اختفى. انا لحد هسه لا بعرف اسمه منو، ولا هو جاي من وين، ولا قبيلته شنو، ولا شغال شنو، ولا الى اخره. فالحاجه الدرس ده انا قاعد معاي في انه الناس الضعاف اللي ما عندهم اي شيء غير دمهم مستعدين يتبرعوا بيه ويمشوا ما مستنين منك جزاء ولا شكورا. الناس ديل يستحقوا انه تخدمهم بافضل ما عندك، لانهم ناس عظماء. فانا هسي مسكون بحب الشعب السوداني، وبعاين لاي زول قدامي هسي وداير اخدمه باحسن ما عندي يعني. فدي حاجة انا مستمرة بالنسبة لي، وبحاول انه اجود في الشغل بتاعي، والحاجة اللي بقدر اقدمها مجانا اقدمها مجانا، الحاجة اللي بقدر ادرب لها زول الى اخره. فدي دي دي الحاجة انا بحاول اوصل رسائلي من القلب للقلب يعني اوريك فعلا انه انا والله جاي عشان اخدمك، وانك انت بتستحق الخدمة، وانه يا اخي شكرا جزيلا انك اديتني انا فرصة انه اخدمك، لانه دي حاجة انا دايرها. فلما اخدمك انت قاعد تحقق لي في حلم وهدف بالنسبة لي. انا هسه خليت طبعا شغلي في قطر وجيت هنا صاب بها زي شهر واسبوع ولا شهر و10 ايام، وفخور جدا ومبسوط جدا جدا من انه ربنا وفقنا وقدرنا نعمل الحاجة دي، فان شاء الله نواصل فيها يعني. السلام عليكم. انا جاي اجاوبك على السؤال اللي انت سالته بس. بالنسبة للخطابه انا احتمال بخاطب لي 8 سنوات، لكن الرهبة بتاعت انك تقيف قدام الناس لما اول ما يجيبوا سيره الخطابة بتجيني، وده كان الهام بالنسبة لي. بالنسبة للسؤال بتاعك، دكتور انور زول مؤمن بالفكرة بتاعته. قبل كنا قاعدين ورا هناك نشرب جبنه، الناس اللي قاعدين ورا كلهم كانوا متابعين يعني حتى من بعيد. فالايمان بتاع الفكرة حقته والالهام حقه هو اللي بيخلي الناس شنو؟ يجذبوا من الحاجة دي. فلما انت تكون مؤمن بقضيه زي الشباب الحسي كلهم قاعدين ديل، انا صاب بها هنا للالهام بتاع الشباب. حقيقة الناس الكبار دائما كان بيقول لنا يا اخي انتوا شباب ما عندكم اهداف، ما عندكم حاجة، الواحد بيفلفل شعره وهمه كله يمشي حفلة ولا يمشي له حاجة. ده درس تاريخي يا اخوانا، خليكم متاكدين من حاجة، انتوا بتصنعوا التاريخ حقيقة يعني، وتحية لكم انتوا. كمدرب بشتغل مع المؤسسات، حقيقة لما جيت بنتكلم عن فرق العمل، بنتكلم عن انه كيف انت تخط خطط استراتيجية. اول يوم كان جيت انا ما لحقت يوم 6، كل يوم بقول يا اخي انا لازم اجي هنا عشان اعوض الحاجة اللي فاتتني. لما جاء اول شعار ارفع يدك فوق، قلت يا اخي انا قاعد يعلموني كان في الجامعة حاجة بيقول عليها ال risk management، وبرضه كيف انك انت تنظم الناس بطريقة لطيفة، كيف انك انت تصنع تواصل فعال. يا اخي الشباب ده بيقول لك يا اخي ابتسم انت جاي القيادة. فسالت واحد منهم يا اخي انت الحاجة دي تعلمتها وين؟ قال لي تعلمتها هنا. فكل الدروس اللي احنا بنحاول نقدمها للناس او كده، انا والله تعلمت من الشباب اللي قاعدين هنا بجد يعني حقيقة. وشاكر للمنصه بتاعت الباحثين السودانيين، شاكر للدكتور انور، شاكر لكم انتوا ذاتكم. الحاجة دي ما هينة، الوقت الحسي زي ده يعني بينزل فيه رحمه، والعلم يا اخواننا فيه بوابات كثيرة بتتفتح لنا، والناس تحاول تجرب. انا ما يعني ما حاولت الا ما خلاني، ما في سبب خلاني اجي هنا الا سؤالك انت، فشاكر لك انت برضه. شكرا لكم يا اخوان. شكرا جزيلا. في ناس في ال live يا اخواننا بتسال من الموقع بتاعنا وين، بتاع الباحثين السودانيين. الموقع بتاعنا ممكن تخشوا من حتتين، اقرب حتتين لنا. في تجي من شارع المطار بالشارع بتاع بنك السودان، الفرع بتاعه هنا ده جنب المحكمة الدستورية، وتجي على من الغرب للشرق، من الجنوب للشمال، من الجنوب للشمال. احنا الحتة بتاعتنا اخر حتة عكس الكوبري بتاع الحديد، يعني كوبري الحديد خليه في ظهرك وامشي طوال لحد ما يجيك التقاطع بتاع شارع البلدية مع شارع القيادة. امشي طوالي على شارع المطار بتلقى منبر الباحثين السودانيين. ممكن تزعل من سوار العباسية، ولو جيت داخل بشارع البلدية جنب التعليم العالي بتاخد شمالك طوالي، يعني يمينك. خيمة الصحفيين بتكون في الناصية، انت بتجي داخل يمينك. التدريب بتاع الخطابة الجماهيرية يا اخوانا حيستمر يوميا للناس الصابيننا overnight بعد اللي هناك. في ناس هسه دي زي حالتنا ممكن يكون ماشيين للتهجد وكده، وان شاء الله يا اخوان نسال الله سبحانه وتعالى انه يتقبل شهدائنا ويشفي الجرحى بتوعنا ويتقبل فقيد الوطن الليلة اللي هو محمد علي حسنين، فقيد يعني الحركة السياسية الوطنية. وان شاء الله يتقبل منكم صالح الاعمال. سقطت ما سقطت صابنا، سقطت ما سقطت صابنا، سقطت ما سقطت صابنا. يلا يديكم العافية، السلام عليكم ورحمة الله.